النهارده هنعمل تمرين بايسبس بالتي ار اكس. تي ار اكس احنا عملناها في فيديو ب 150 جنيه، تقدروا تشوفوا الفيديو من هنا، تقدروا تعملوها لو ما عملتوهاش. ويلا بينا نعمل تمرين للبايسبس. كمان لو عايزين بروجرام للتمرين في البيت بالتي ار اكس تمرن بيه كل العضلات عرفيني في الكومنتس، وان شاء الله البروجرام ده يكون معمول، وهسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن لما يتعمل. يلا بينا نبدا التمرين. قبل ما نبدا التمرين سخن كويس قوي، ولو مش عارف تسخن ازاي شوف الفيديو بتاع التسخين من هنا. وهتعلق التي ار اكس بتاعك في الباب بالشكل ده، تشده للاخر. وهنبدا اول تمرين هيكون البايسبس كيرلز. كل تمرين من دول هتعمله 8 عدات ل 12 عده على حسب ايه اللي مرتاح فيه. تقدر ان انت تزود صعوبه التمرين او تسهلها عن طريق ان انت تغير مكانك. تقدر تبعد اكتر فتسهل التمرين، تقرب فتصعب التمرين. اوكي، هنبدا اول حاجه هنمسك التي ار اكس، هنفرد ايدينا بالشكل ده ونميل جسمنا. بعد كده هنبدا ان احنا نشد ونرفع كوعنا لفوق وهكذا. ركز وانت بتنزل ان انت كوعك ما ينزلش لتحت، كوعك حاول تحافظ عليه على قد ما تقدر في نفس المستوى. التمرين ده بنركز على جزء الكيرل، ان انا بتني المفصل بتاع الكوع لجوه كده. فدايما وانت بتايزوليت او بتعزل العضله حاول ما تحركش مفاصل تانية غير المفصل المسؤول عن الحركه اللي بتعملها. فالبايسبس بتشتغل معايا بالشكل ده، احاول وانا بشد كوعي ما ينزلش لتحت، احاول ان انا دايما افضل محافظ عليه هنا ومثبته، لان دايما هتلاقي جسمك بيحاول يدخل الظهر عن طريق انه يشد كده عشان يخلي التمرين اسهل. فانت قاوم الوضع ده واشتغل على الكيرل. ولو حاسس ان انت مش قادر تعملها ارجع ورا اكتر، التمرين هيبقى اسهل، بس هيكون مركز الحمل كله على البايسبس، وهو ده اللي احنا عاوزينه. في التمرين الجاي هنشغل البايسبس في زاويه العضله ستريتشد فيها، هنرجع دراعنا لورا، ودي بتبقى اصعب على العضله ان هي تاكزيرت فورس او تطلع قوه وهي معمول لها ستريتش، فبيبقى ستيمولس مختلف وستيمولس صعب. هنمسك التي ار اكس من ورا بالشكل ده، هبقى واقف عادي ماسك التي ار اكس جنبي كده وبطن ايدي بص قدام، ببتدي اطلع لقدام واميل بالشكل ده، وابتدي ان انا اتني مفصل الكوع واسحب لورا. زي ما قلنا انا بحاول ان انا احرك بس مفصل الكوع، ما احركش الكتف. يعني دراعي يبقى مجرد بيعمل كده الموشن ده، ما يبقاش برفع وانزل ده. الكتف ما يبقاش بيتحرك بالشكل ده. حاول ان انا بس اشد ده، هي صعبه مش سهله لكن حاول تركز فيها على قد ما تقدر، يبقى الموشن جايه من الكوع بس. لو التمرين بقى طبعا بقى اسهل برجع ورا اكتر. انا الشراب بيزحلقني شويه دلوقتي وانا ساند، الافضل ان انا اكون بيرفوت، اكون من غير شراب، بس انا عشان اثبت نفسي بودي رجلي قدام وهبدلها في التمرين. لو دي المشكله معاك ممكن تعمل كده، بس الاحسن يعني تتمرنها من غير شراب لو بتتمرن في البيت، او تبقى لابس حاجه مثبتاك. التمرين اللي بعده هنعمل بايسبس كيرل بالجنب زي ما انت كده. انا مش بفليكس عليك، مش بشد بايسبس، بس انت ده اللي هتعمله. هتمسك واحده بس من التي ار اكس وهتميل للجنب، هتخلي نفسك مايل ودراعك مفرود وتبدا تسحب كده. حاول برضو تثبت ايه دراعك، ان البايسبس بس هي اللي تشتغل، ما تبقاش بتتني كده او ترفع كده. على قد ما تقدر تحاول ان الموشن نفسه يكون جاي ايه من الكوع بس، بايسبس بس هي اللي شغاله. هتخلص العدات اللي هتعملها هنا على الدراع ده سواء 8 12 الرقم اللي هيبقى مريح بالنسبه لك. بعد كده هتخلص وهتشتغل على الجنب التاني، تميل وتسحب. اخر تمرين بقى هنعمله هيكون بايسبس جانبي بالشكل ده، هبقى بسحب بالشكل ده، دراعي هيبقى طالع 90 درجه كده نفس مستوى كتفي، وابتدي ان انا اسحب التي ار اكس عليا، والدراع التاني هيكون بيسبورت، فهيبقى بالشكل ده. انا دلوقتي هلعب بالدراع الشمال واليمين بس هيبقى ايه بيثبتني، فانا
هميل لورا، تمام. ابتدي ان انا اسحب كده وانزل تاني. ممكن لو عايز تعملها بايد واحده تماما، بس يفضل ان انت تبداها وانت ماسك في التي ار اكس التاني او المقبض التاني عشان يثبتك. وفي البايسبس بقى عكس الشيست كنا بنعمل كده واحنا بنلعب، لا ده هتعمل العكس، دخل صدرك لجوه وتبتدي تسحب بالشكل ده، وركز ان كوعك بقى ما ينزلش منك لتحت كده. تخلص المجموعة، بعد كده تمسك الدراع التاني تخليه هو اللي فوق، وتبدأ ان انت تسحب في نفس مستوى الكتف، كأنك عايز تلمس بإيدك صدرك. وتركز ان الموشن كله او التنشن كله في البايسبس، خلي بالك عشان ما تشدش بعضلات تانية. هتلاقي التمرين سهل، هتلاقيك مش حاسس بالبايسبس، اعرف كده ان في حاجة غلط على طول. ممكن تحتاج ترجع ورا تسهل التمرين عشان البايسبس تقدر تشيله. خلي بالك ان البايسبس عضلة صغيرة، فمش هتقدر تشيل وزن زي ظهرك طبيعي جدا، وانت وزن جسمك مش هيبقى قليل على ظهرك او على البايسبس، اسف. يعني انا دلوقتي وزني حاجه و80 كيلو، فانا بايسبس بتاعتي ان هي تشيل 40 كيلو بايسبس واحده، ده مش وزن قليل في الجيم. صعب قوي يبقى حد بيلعب بكده بطريقه صح اصلا. فركز في الموضوع ده، ممكن تلاقي ان انت محتاج ترجع لورا اكتر عشان تسهل التمرين اكتر. كده خلصنا تمرين البايسبس عضله صغيره، فمش محتاجين نعمل لها تمرينات كتير قوي، ف4 تمرينات كافي واكتر من الكافي كمان. يعني لو انت بتتمرن حاجه مع تمرين البايسبس تقدر ان انت تاخد بس تمرينتين او 3 من اللي احنا قلناه. قريب قوي ان شاء الله زي ما قلت لكم انا هعمل بروجرام للتي ار اكس، ازاي تستعمله وازاي تتمرن بيه، ونقسم الفيديوز بتاعه البايسبس والكتف والظهر وهكذا، ان هم ازاي تعمل بيهم برنامج تمرين متكامل في البيت. وان شاء الله برضه هتكلم على التغذيه معاهم، ازاي بقى تدمج كل ده مع بعضه في ان انت تتمرن في البيت وتعمل شيب كويس، تعمل الفورمه اللي انت عاوزها. فاتمنى يكون الفيديو عجبكم. وقبل ما انهي عايز اقول لكم ان التمرين البايسبس ده اعمله مرتين في الاسبوع، حاول ما تزودش عن كده. لو يعني البايسبس ضعيفه عندك وعايز تقويها قوي 3 بالكتير. ودايما اسمع لجسمك، لو حسيت ان البايسبس بتوجعك بطريقه مش طبيعيه، الوجع ما بيروحش، دايما بتوجعك، يبقى لازم تريح اكتر عشان تديها فرصه انها تعمل استشفاء وتعمل ريكفري، وده اللي هيخليها تكبر اسرع. تاني اتمنى يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم في فيديو جديد خلال ايام.